يا عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالظمآن يا بحر فضل المنعم المنان تهوي إليك الزمر بالكيزان يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والعمران قوم رأوك وأمة قد أخبرت من ذلك البدر الذي أسباني يبكون من ذكر الجمال سبابة وتألما من لوعة الهجران وأرى القلوب لدى الحناجر كربة وأرى الغروب تسيلها العينان يا من غدا في نوره وضيائه كالنيرين ونور الملوان يا بدرنا يا آية الرحمن أهدى الهداة وأشجع الشجعان إني أرى في وجهك المتهلل شأنا يفوق شمائل الإنسان وقد اقتفاك أولو النهى وبصدقهم ودعوا تذكر معهد الأوطان قد آثروك وفارقوا أحبابهم وتباعدوا من حلقة الإخوان قد ودعوا أهواءهم ونفوسهم وتبرؤوا من كل نشب فاني ظهرت عليهم بينات رسولهم فتمزق الأهواء كالأوثان في وقت ترويق الليالي
والله نجاهم من الطوفان. قد هادهم ظلم الأناس وزيمهم فتثبتوا بعناية المنان. نهب اللئام نشوبهم وعقارهم فتهللوا بجواهر الفرقان. كسحوا بيوت نفوسهم وتبادروا لتمتع الإيقان والإيمان. قاموا بإقدام الرسول بغزوهم كالعاشق المشغوف في الميدان. فدم الرجال لصدقهم في حبهم تحت السيوف أريق كالقربان. جاءوك منهوبين كالعريان فسترتهم بملاحف الإيمان.